السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. ازيكم يا شباب؟ كيف الحال؟ النهارده إن شاء الله في أول فيديو من كورس Mastering Symfony 5 هنتكلم عن السيمفوني سي ال اي. ايه السيمفوني سي ال اي ده؟ أو ازاي تداونلود السيمفوني. السيمفوني طبعا ينفع ان انت تعملها داونلود من خلال كومبوزر يعني بطريقة عادية جدا، ولكن السيمفوني نفسها بتبروفايد حاجة اسمها سيمفوني سي ال اي، سيمفوني كوماند لاين انترفيس. دي بتساعدك جدا في ان انت يعني ان انت تكريت نيو فيتشرز او تكريت قصدي نيو بروجكتس، تعمل حاجات كتير قوي هنشوفها على مدار الكورس. فالافضل ليك ان انت تستخدم الفيتشرز اللي موجوده جوه السيمفوني، هتسهل عليك حاجات كتير جدا من ضمنها حتى الويب سيرفرز والديباجنج. كل ده هنشوفه. فازاي بقى تنزل السي ال اي ده؟ هنروح على موقع symfony.com ونروح على كلمه داونلود. ان انت الداونلود طبعا عندك 3 اوبريتنج سيستم، لينكس ويندوز اند ماك. انا عن نفسي هستخدم الماك عشان حاليا بستخدم جهازي الماك. لو انت طبعا بتستخدم الويندوز هتروح هتلاقي داونلود اكس نيكست نيكست فينيش، هتلاقي نفسك ليك اكسس لكل السي ال اي كوماندز. نفس الكلام بالنسبه لللينكس. فانا هاجي على الماك واعمل كوبي للكوماند ده، واجي هنا اقول له يا عم الحاج انا عايز اعمل داونلود للسيمفوني. هيعمل لي داونلود للليتست فيرجن من السيمفوني، وهيقول لي لو انت عايز تروح او انت عايز تخلي السيمفوني accessible globally. يعني ايه؟ يعني لما تكتب الكوماند سيمفوني، تمام، هنا قال لي الكوماند نوت فاوند. ليه؟ عشان الكوماند ده مش موجود عندي في الهوم دايركتوري او في الباص بتاعي. فقال لك هنا اهوت لو انت عايز تخليه في الباص بتاعك تقدر ان انت بس تكوبي الكوماند ده كده، تمام، وتقول له اوكي كوماند. فلو قلت له نفس الكلام سيمفوني، هيجيب لي بقى الليست اوف ايه اوف كوماندز اللي ينفع استخدمها. طيب تعالى بقى نبراوز كده او نشوف ايه هي الليست اوف كوماندز اللي انت ينفع تستخدمها. نيو هنا انت تكريت نيو بروجكت سيمفوني بروجكت، يعني سواء كان كومبليت سيمفوني بروجكت او مايكرو سيرفيس لو هيكون اقل شويه، مش هتستخدم مثلا تويج وهكذا. والسيرفر وان انت ازاي تاكسس السيرفر والكومبوزر والكونسول والكلام ده كله. وفي نفس الوقت ان انت لو عايز ليك اكسس على السيمفوني كونكت اكونت، وده ممكن نتكلم عليه ان شاء الله في الادفانسد ليفل او في الاخر خالص ان شاء الله. ممكن نتكلم عليه لو انت ليك اكونت على السيمفوني كونكت، ان انت تقدر ترفع البروجكت بتاعتك وتعمل ديبلوي والكلام ده كله. تمام. ولكن اتليست ينفع ان انت بس تستخدم السيمفوني سي ال اي ان انت تمانج الديفلوبمنت بروسيس بتاعتك. طيب احنا كده عندنا السيمفوني وفي نفس الوقت او سيمفوني سي ال اي، وفي نفس الوقت ينفع ان احنا ناكسسها من خلال الهوم دايركتوري. فاجي هنا عشان اكريت نيو بروجكت، ممكن نرجع تاني على الجوجل ونشوف هنا ازاي انت تكريت فول بروجكت. تمام. هنا قايل لك تو اوبشنز ان انت تكريت فول بروجكت ابلكيشن عادي جدا، هيبقى في التويك تمبلتس وفي الكلام ده كله، او ان انت عايز تكريت كونسول ابلكيشنز او مايكرو سيرفيسز او اي بي اي. مش محتاج بقى شغل الفيوز، مش محتاج شغل الايه التويج والسي اس اس والكلام ده. لا، انت عايز كله هيبقى ابلكيشن بتاعك كله عباره عن كونسول ابلكيشن او اي بي اي او مايكرو سيرفيس. ولكن احنا طبعا عشان نشرح كل الكومبليت فيو بتاع السيمفوني هنعمل فول ابلكيشن. فانا المفروض هنا هقول له سيمفوني نيو فول ماي بروجكت. تعالى بقى نجرب هنا، نقول له يا عم الحاج سيمفوني نيو داش داش فول. البروجكت بتاعنا خليه ويب، تمام، ماسترز. اوكي، ده البروجكت اللي احنا هنمشي عليه، مثلا نعمل كريت ويب ماسترز بروجكت. اوكي، هيبتدي بقى ان هو يداونلود الكود بتاعنا. طب هيداونلوده منين؟ هو هيروح على حاجه اسمها سيمفوني ويب سايت سكيلتون. تعال نشوفها كده، هتلاقيها على الجيت هاب. تعال نروح هنا مثلا ونروح على الجيت هاب، تمام. والجيت هاب هنا ممكن اقول له انا عايز الجيت هاب بس، واجي هنا اقول له يا عم تمام، وديني على السيمفوني، سيمفوني ويب سكيلتون او ويب سايت سكيلتون. ده كل الفكره ان هو بس هيعمل بول للكومبوزر دي جيسون، والكومبوزر دي جيسون ده هيعمل انستول بقى لكل الحاجات اللي فيه، اللي هي عباره عن ايه؟ اللي هي بقى كل المينيمم ريكويرمنتس الخاصه بالسيمفوني. تمام. فنيجي هنا هنلاقي ان هو عمل داونلود لكل الحاجات دي، لسه بيعمل طبعا داونلود. هو كده نزل الكود بتاعنا، تمام، اللي هو الكومبوزر دوت فايل. بس بعد كده هيعمل بقى ايه انستول لكل الحاجات اللي موجوده جوه الكومبوزر دوت جيسون فايل. تعال نستناه ونكمل بعد ما يخلص. طيب تمام جدا، هو كده خلص الكود بتاعنا وكده بقى عمل لنا بروجكت كامل اسمه ويب ماسترز. طيب تعالوا بقى نروح نشوف البروجكت ويب ماسترز ده جواه ايه. نروح سي دي ويب داش ماسترز ls. هتلاقي ان قال لك ايه؟ دي المينيمم، دي المينيمم كود،
زي ما قلنا قبل كده او زي ما قلنا في الفيديو اللي فات ان السيمفوني بتنزل لك مايكرو فريم ورك. تعال نشوف بقى ونفتحها كده، نفتح البروجكت بتاعنا ده على البي اتش بي ستورم. تعالى كده نيجي هنا ونقول له مثلا، انا اقول له اوبن. تمام. فاجي هنا ويب ماسترز تقريبا، ايوه هو ده. تعالوا بقى كده نفتحه. تمام، ونشوف ايه بقى الملفات اللي عندنا دي، اللي ان شاء الله هنعمل فيديو كامل بالتفصيل عن ايه هي الملفات اللي موجوده. هتلاقي هنا الملفات دي ايه، ما كملتش البن والكونفيج، تمام، والباكجز، لكن الملفات نفسها الاساسيه هتلاقي ان يعني مايكرو فريم ورك انت لو شفت المساحه بتاعتها هتلاقي قليله جدا. ودي طبعا التست لسه ما فيهاش حاجه، والترانسليشنز والفيوز والكلام ده، كل الكلام ده ترانسليشن وتمبلتس وكده. ليه؟ عشان خاطر احنا استخدمنا الويب ابلكيشن اللي هو الكومبليت بروجكت من السيمفوني. لكن طبعا لو كنا استخدمنا الاي بي اي او الكونسول بتاعتها مش هتلاقي مثلا التمبلتس، مش هتلاقي اي حاجه تخص الفيوز. تمام. طيب ده كده المينيمم ريكويرمنتس او المينيمم سيمفوني ابلكيشن. تعالوا طيب نشغله. طب نشغله ازاي؟ نيجي هنا، سهله جدا ان احنا بس الفكره ان احنا عايزين نرن الويب سيرفر. وطبعا اي حد شاف كورس عندي قبل كده في البي اتش بي هيلاقي ان احنا بنستخدم دايما البي اتش بي بيلت ان ويب سيرفر. فممكن هنا اقول له بي اتش بي، او ممكن نروح تاني على البابليك. تمام. واجي هنا اقول له php -s local host 8080. ده معناه ان انا هبتدي الويب سيرفر او البي اتش بي بيلت ان ويب سيرفر على البورت 8080، وهخلي الروت دايركتوري بتاعه اللي هو البابليك هو index.php اللي هو الفايل الاولاني في البروجكت بتاعنا. لو جينا بقى هنا على البراوزر ورحنا على local host 8080، تمام، هنلاقي، يلا يا عم الحاج، بوم، welcome to Symfony 5.3.1. This is the stable version. ده الستيبل فيرجن حاليا من السيمفوني هي 5.3.1. تمام. ده كده المينيمم ديفلوبمنت. انت كده بس عملت اول كيك اوف، كده بس نزلنا الكود بتاعنا. وفي نفس الوقت تعال نشوف حاجه مهمه جدا. لو جيت تاني على الكود بتاعنا هنا في الماسترز، تعالوا نشوف get status. get status هتلاقي ان انت في get repository. ايه ده؟ طب ازاي؟ لو جيت هنا قلت له انا عايز مثلا اقول لك ايه الحاجات اللي موجوده هنا، طب ازاي الجيت دي جت هنا؟ الجيت ريبوزيتوري دي اتكريتد عن طريق السيمفوني كوماند لاين. اوتوماتيكلي هو بيكريت لك جيت ريبوزيتوري خاصه بيك انت. فلو جيت مثلا قلت له جيت لوج، تمام، هيقول لك ايه هو اللوج اللي حصل. انت هو كده نزل كل الكود، وفي نفس الوقت عمل لك ايه؟ الانت بتاعتك اللي هي اول ملفات اللي هو ايه add initial set of files. وفي نفس الوقت لو رحت على الكود بتاعنا هتلاقي في نوت get.ignore، عمل لك ignore لكل مثلا الكومبوزر فايلز. طبعا مش في migrations، في ملف globally في الاجنور. فين ignore؟ ايوه ده كده، ده الكومبوزر بتاعنا. ده كده ملف الاجنور الاساسي. تمام. هو كده عمل لك جيت ريبوزيتوري خاصه بيك انت. فانت لما تيجي بقى عايز ترفع الكود بتاعك مباشره على الجيت، كل الفكره ان انت بس ايه، هتبوش الكود بتاعك ده على ريبوزيتوري موجوده على الجيت هاب او الجيت لاب او البيت باكيت او اي طبعا جيت فيرجنز كنترول انت بتستخدمه. تمام. فاحنا كده عملنا انستول للسيمفوني سي ال اي، وعملنا انت لاول بروجكت بتاعنا باستخدام سيمفوني 5.3.1. شكرا لكم جدا. واي اسئله واستفسارات او تعليقات انا موجود على السوشيال ميديا. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله.